لأنه من حقكن تعبروا، تصوتوا وتحللوا. كان الهوا كله إلكن. وصلت نسبة أصوات غير مسبوقة للبرامج التلفزيونية 133 ألف صوت. معكن تخطينا 130 ألف مشاركة بحلقة وحدة بس، وهيك رح نكفي نحن وياكن كل تنين المساء بين الفن، الحرية، الدين، القمع، الفساد والحقوق المعيشية. نحن وين كمجتمع من اللي صار مع مشروع ليلى؟ لا عم تتعدى على كرامة القدسات والمسيح. مع الموازنة والعسكر المتقاعد، وكيف بدنا ننقذ مرج بسري من السد. هلا هيدا احتلال وطني. صحفيين، ناشطين، محللين، انتو ونحن. التنين 9:45 المساء مباشرة على ال MTV.